こんにちは. السلام عليكم، معكم صلاح بن عشي. Hello. Bon، السلام عليكم. هاد la vidéo درتها spécial باش نشارك في المسابقة تاع بودكاست عربيه. Sujet تاعها على العيد، عيد الاضحى، العيد الكبير. Donc enjoy. الحاجة الاولى اللي لازم تعرفوها عليا هي انا ما فوتش نهار اللي قبل العيد. نهار اللي قبل العيد ما نفوتوش عادي كيما الناس، نفوتوك شغل راني في العسكر، ما على باليش علاه. شوفوا السيناريو. صلاح debout، هيا كاع باهي c'est bon، زاد زاد راح تبقى راقد. دير الساعة 6 تاع الصباح، نزيد شوية نزيد شوية. قلت لك debout c'est debout. راني live، راني live، راني واش بغيتي؟ اسمع، ما تنساش تجيب الفحم و les brochettes و les cure-dents، على خاطر حنا ناكلو اللحم غير في العيد الكبير. و la pompe نفخو بها الذبيحة، لا نفخ لك وجهك بزوج فوق. يوم كامل يقتلوك بالبيت، روح جيب لي، روح شري لي، روح دير لي منه. ومن بعد كيما تجي ترقد تسناك واحد la surprise. God I need help، I need help. وقت الرقاد بركة، وقت الرقاد. Enfin ترقد على 4 تاع الصباح تنوضني على 6. نهار العيد نوض مع الصباح نبيش في حاله directement لل douche. شوفي مش بابيشي. على بالك كون جيت طفله راني ديتك، على بالك راني زوجتك. بابا لاباس صلاح. نهار العيد الناس تذبح في l'abattoir، ناس تذبح لبرا bien sûr l'Algérie. حنا الشي بتاعنا يذبح في الدار. What the flip is this؟ هكاك بعد وانت طايح لوف مع روحك في المراية ويخطك بابك باش تعاونو تذبح معاه. اسمع اطفل، صالح صالح وراك وراك ارواح ازرب، خليني نقول لك ازرب. Bien sûr محاولة هروب فاشلة تنتهي ب C'est bon خاوتي، كنفوت العيد. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. ما تنساوش تابونيو تحت في la chaîne تاع بودكاست عربية. اذا عجبتكم la vidéo j'aime، pouce en l'air، كومونتيونا لتحت. هذا ما كان. Peace.